اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. السلام عليكم، يا رب تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بفيديو خفيف ظريف بصح فيه واحد البنه وواحد الروائح ما شاء الله، من محل عموري للتوابل، ولاية أم البواقي، بلدية مسكيانة، وكاين التوصيل لجميع الولايات. كما راكم تشوفوا جيتكم بتوابل ريحتهم ما شاء الله، لأنهم مخدومين يعني ينظفوهم باليد، يعني حبة حبة ينظفوهم مليح، وهما اللي يرحوهم ويزيدوا يصفوهم، يعني مخدومين كما يحب الخاطر. ريحتهم راهي من اول ما جاو ريحتهم، لانهم وصلونا 700 كيلو ووصلوا كما راكم تشوفوا في ال paquet نتاعهم، الساشيات نتاعهم كما راكم تشوفوا فيهم كل حاجة نظيفة، وكل حاجة يعني كل تابل بالاسم نتاعو. كاين الشاورما، كاين دجاج، كاين زنجبيل، ثوم، كركم، كمون، راس الحانوت، يعني كاين ما شاء الله تاع توابل، يعني كيما على حسب الاختيار، يعني كل paquet واش تحب انت يكون فيه. كاين التوابل الاساسية والتوابل الثانوية، يعني هذو يديرهم يعني مول الحانوت بعد، لكن على حساب نتوما واش تحبوا يزيد لكم واش تحبوا ينقص لكم. هنا اخر شيء انا حبيت نزيد القرفه والقرنفل، المرقه حلوة تاع يعني رمضان اذا حيانا ربي ان شاء الله. هذا ال paquet كامل كما قلت لكم روائح ما شاء الله، والتوصيل كما قلت لكم كاين لجميع الولايات. ورايحه نخلي لكم رابط صفحة الفيسبوك في واحد من التعليقات، والرقم الهاتف راكم تلقوه في اخر الفيديو.